عليكم، ازيكم؟ عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. اسم الفيديو صح، كتاب بيقتل كل اللي بيلمسه. اي شخص بيفكر ان هو يلمسه او يقرأه او يلمس حتى الغلاف بيموت. كملوا الفيديو عشان تعرفوا ايه حكاية الكتاب ده، ومتنسوش تضغطوا لايك للفيديو عشان نكمل، وتشتركوا في القناة لو اول مرة تشوفوني. خلينا نبدأ القصة. الكتاب ده كتاب عادي خالص، مفيهوش اي جديد. كتاب فلسفي، ألفه روبرت ماكنزي. زي ما احنا قلنا الكتاب كتاب عادي جدا، مفيهوش اي حاجة تخوف ولا اي حاجة من دي، ولا جن ولا عفاريت ولا اي حاجة من النوع ده خالص. لكن بمجرد ما بتمسكه او تمسك ورقة او تمسك غلاف وانت بتفتحه، هتكون دي نهايتك. لا هتحس بتعب، ولا هتحس بإغماء، ولا هتحس بصداع ولا حمى ولا أي حاجة. كل اللي هيحصل لك إنك هتموت في هدوء. بس السبب في كده إن الكتاب ده عليه نوع من أنواع السموم، هو معروف باسم سم الزرنيخ. سم الزرنيخ ده بيطلق عليه هو يعني سم المشاهير، لأن اللي مات بالسم ده هو نابليون بونابرت. عدد صفحات الكتاب ده بتكون 86 صفحة، يعني حتى لو مسكت الصفحة واحدة بس برضو السم هيتخلل في جسمك وفي جلدك وهتموت. بعد ما الباحثين بدأوا ان هم يدوروا في موضوع الكتاب وان كل اللي بيمسكه بيموت، بدأوا ان هم يحللهم ويكتشفوا، وفي الاخر وصلوا لحاجة: ان الكتاب عليه سم. وعشان تقرا الموجود في الكتاب لازم تكون اخد احتياطات امنية عشان ما تموتش. الاحتياطات الامنية بتكون عبارة عن انك بتلبس قفازات في ايديك وقناع على وشك زي كده الكمامة عشان ما تتنفس السم ده. الكتاب ده بالرغم ان كان منه 100 نسخة الا انه ما عادش منه الا نسختين اتنين بس. نسخة في الجامعة الامريكية في مدينة ميتشيغان في الولايات المتحدة، والنسخة التانية محدش عارف هي فين. الكتاب ده بيطلق عليه اسم الكتاب القاتل، لان كل اللي بيمسكه بيموت. ده غير ان ممنوع اي حد يستعير الكتاب ده. انت تقراه وانت قاعد في المكان ومأمن نفسك، وبيتأكدوا قوي من حتة التأمينات، لكن ممنوع انك تستعيره الا بتصاريح رسمية، وده نادرا ما بتحصل. مؤلف الكتاب ده هو أستاذ في الكيمياء، اتولد سنة 1823 ومات سنة 1902، وهو حاصل على شهادتين في الطب وفي الكيمياء، يعني عارف كويس قوي السم اللي هو حطه على الكتاب. واشتغل دكتور لمدة 11 سنة، واشتغل برضو جراح أثناء الحرب الأهلية اللي كانت موجودة في الفترة دي. ولما وصل لسن 40 سنة اشتغل كدكتور في كلية الزراعة في ولاية ميتشيغان الأمريكية. يعني الكتاب بتاعه موجود في نفس الكلية اللي كان بيدرس فيها. نيجي بقى لقصة الكتاب أو لقصة الكاتب ذات نفسه. في الفترة دي انتشر في المدينة اللي كان موجود فيها ورق الحائط اللي كانوا بيعلقوه على الحيطان في البيوت، وإنه كان بيزين المكان. لكن هو نصح كتير إن ورق الحائط ده بيبقى خطر على الإنسان وبيسبب حالة وفاة، والجسم بيتسمم منه، لأن بيبقى فيه سم. وقت ما بيتعلق على الحيطة بينتشر السم ده في الجو، فالإنسان بيتنفسه، وقت ما بيتنفسه بيحصل عنده التهاب في القصبة الهوائية وفي الرئتين. بعد كده بيبقى فيه قلة الوزن، بعد كده بيحصل عندي بعد ما الوزن بيقل بيموت. فهو قال إن الورق الحائط ده عليه سم الزرنيخ. أظن بدأنا نجمع دلوقتي سم الزرنيخ الموجود في الكتاب مع سم الزرنيخ الموجود على ورق الحائط. فسم الزرنيخ موجود على ورق الحائط، وهو نصح بيه كتير إن محدش يستخدمه، لكنهم فضلوا يستخدموه، وكل اللي كان بيعلقوا في بيوته كان بيحصل له نفس الأعراض: التهاب في الرئة والتهاب في القصبة الهوائية، بعد كده هزال، يضعف جسمه، يقل، بعد كده بيموت. فضل على الحال ده فترة كبيرة وبرضه محدش كان مصدقه. فاضطر ان هو يعمل حاجة غريبة جدا يعني، وفي نفس الوقت هي صدمة. جمع مجموعة كبيرة من ورق الحائط الفاضي، واخدوا وجمعوا في كتاب، لزقوا وعملوا على شكل كتاب وبدأ يكتب فيه ويدون. الكتاب ده هو الكتاب القاتل اللي احنا بنتكلم عنه، اللي عمله من ورق الحائط. بعد ما كتب فيه كل اللي هو عايزه، طبيعي ان اي حد يمسك بقى الورق ده هيموت، لان الورق متغرق بسم الزرنيخ، يعني مش هو اللي حطه. وعمل كده وخلص كتابه وعمل 100 نسخة منه، وبدأ ان هو يوزعها على المكتبات عشان ينشرها. عمل كل ده عشان يوصل لهم فكرة ان اللي بيمسك الكتاب هيموت، وهو الكتاب معمول من ورق الحائط اللي هما بيحطوه.
عشان يوصل لهم فكرة موت بيها آلاف. الكلام ده كان سنة 1739. طبعا عشان يثبت نظريته زي ما احنا قلنا موت الآلاف. كل ده عشان يوضح نظريته ويوضح في وجهة نظره ويأكد لهم ان فعلا اللي بيستخدم ورق الحائط بيموت. فأصبح الكتاب كل اللي بيلمسه بيموت. فعشان كده الكتاب بدأوا ان هم يغلفوه ب يعني زي ما تقولوا كده حاجات زي البلاستيك بس حاجات أشد. غلفوا كل صفحة وصفحة وغلفوا الكفر بتاعه. لكن برضو ما بيمنعش ان السم بيوصل للجسم وبيوصل للتنفس وان انت بتقدر ان انت تشمه. عشان كده برضو بياخدوا الاحتياطات الوقائية زي ما احنا قلنا اللي هي القفازات والقناع عشان يحموا الناس. دي كانت قصتنا عن الكتاب اللي بيقتل كل اللي بيلمسه. يا ريت لو عجبك الفيديو ما تنساش تضغط لايك للفيديو وتشترك في القناة لو أول مرة تشوفني وتفعل الجرس وتشير الفيديو.